على شو اسمه، ناخذ على مدخل النادي، بدنا نسوي له اخراج وحاجه كذا. بالنهار احسن. وفي الليل ما فيها هناك. يجول في الملعب ده. ياخذ على ابو فايز. هلا سهلا حياك الله. كيف الحال؟ طيب العايدين شلونك حي؟ سلنا عنا عساك طيب الله يرضى عنك الحمد لله. طيب سلنا عنا عساك طيب الله يرضى عنك. شوف بارك خذ من الشايب حقنا علي محمد علي الصحفي. اهلا كيف الحال ابو توفيق؟ طيب من العايدين طيب ان شاء الله. دقيقة هذا لا تصور هذا مرة لا كيف امورك؟ خير والعيدين ان شاء الله. الله يعطيك العافية. امسحها ترى تنحرق. لا ما عليك. وانت بخير وصحة وسلامة. كيف حالك؟ من العايدين طيب كيف حالك؟ ساك طيب؟ خير الله يسلمك. كيف حالك؟ الله يعرف هذا صار انا الشيخ ابو سعد. هذا فيديو؟ تبغى نشوف الامارات بس والله ما نلاقي احد في الامارات. طيب خليها احسن لاعب. عاد نقرب منهم الشباب هذول ناخذ الخطه حقتهم ونشوف. قربت مرة مشكلة. قربت مشكلة. تقرب. يا محمد هذا فريقنا لاعب الليل. حبيبي لو صورت انا وحطيتها بسوي مونتاج بعدين حط صبغه فوقه في المونتاج سوي صبغه بس سوي صبغه. اي سوي صبغه. لازم نشوف هذا. توفيق. لا المونتاج خلي لونين هي المونتاج. تعال عندنا هنا تعال عندنا هنا. نسوي كذا يعني زي اللعيبه بس فيديو هذا. فيديو. انتم بخير قاعدين في تقبل الله منا منكم. كيف الحال؟ عساك طيب الله يرضى عنك. شو اخبارك؟ عساك طيب. خير الحمد لله. الله يسلمك. الصورة الأخ بندر ومحمد هذول ضيوف من الجنوب من أبها. الله يحييهم. من نبغى نكمل عشان خاطر سعد. عز الله سعد لا تصور بس كذا صور صامت. أخذ لقطة هنا على لقطات من لقطات من الملعب. هنا الشبابي تمام. من العايدين كل عام وانت بخير. كيف حالك؟ عساك طيب؟ كيف حالك؟ مبسوط. الله يسلمك. الله يسلمك. حياك الله. خليك من اللعيب عشان تجيبك الصور. خليك. يا شباب استعدوا. خلاص الفيديو هذا كله فيديو الحين. نبغى صور كمان له. الصورة من هذا رئيس النادي الأخ سعد عبد العزيز. يا عبد العزيز على الكاميرا فرصة على اللعيبة هنا. نبغى الخطة. شوف تقدر تجيب الورق حقتهم الرسمي. رسمه كانوا يبغون خطين. ايه تنكشف الخطة حقتهم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله دورة صراحة شرف وترفع الراس. تبارك الله ما شاء الله. وانا صراحة مبسوط وانا انظر في الوجوه هذه الليلة من ابو مسلم وابو فايز والاستاذ علي ومحمد
والاستاذ نافع وابو سعد ممدوح الاخ احمد مسعود. السلام عليكم. سلام تناقشوا ركز على النتيجة. والله ينصحهم انهم لا يكونوا مجهود. حياك الله بالتوفيق. شرفتنا والله. الله يسلمك. الدعم ملعب نادي السعد ما قصر الله يجاب الخير بدون داعي. والشكر موصول للجميع اهم ومن حضر. كذا خلاص.